بسم الله الرحمن الرحيم. هذا البحث لعائلتي الكريمة ولعرشي اللي قمت به. ندخل صفحة الموقع تاع البحث في الجينات. إن شاء الله بربي يكون هذا كما حنا نقولوا يكون إرث ثقافي لولادي ولاد ولادي وإخوتي إن شاء الله يا ربي. هذه اللي نشوف my account، my account، connexion شوية ناقصة. إذا هنا الولوج إلى الصفحة جبالي الأخضر بن محمد بن علي بن داود، لا خاطر حنا عندنا ولاد محمد ولاد شبوطين، donc حنا من فرقة ولاد محمد. لو كان ندخل هنايا نختار، ندخلوا المشجرة تاعنا. بسم الله على بركة الله. View my. هنا ندخلوا ان شاء الله نشوفوا النتيجة تاع أنا فرد من عشيرة قبيلة ولاد بن داود جبالي الأخضر. احنا في فرقة ولاد محمد، كانوا فرقة ولاد محمد وشبوطي، ولاد محمد بن علي بن داود. هاي وراها شوية ال connexion ناقصة، ناقصة ال connexion ناقصة بزاف. إذا النتيجة خرجت إيجابية على تحور G1 G1 وراها FGC 7، يعني قبيلة عربية. هاو راه لنا البصمة الجينية تاعنا هي GFT 15 73 23. كانت في تاريخ 23 2023، 27 جونفي 23. هاي وراه لهنا. هذا البحث راه عنده حوالي أكثر من سنتين. هنا ندخلو في شجرة يوفل، هاي وراها تدينا المشجرة العالمية، لأنه لازم تدفع باش لما تدفع المشجرة العالمية لهنا مبلغ، هما يكلاسيوك آليا، يعني يحطوك في الفرع تاعك العالمي. هذه يشارك فيها البحث عالمي، العالم كامل يشارك فيها، ويعطوك انت وراك البصمة الوراثية وراك تاعك. هذه هي الشجرة العالمية يوفل. إذا هذه هي العينة تاعي 28، هذا هو هنايا مسجد عيسى. وكاين هذا معانا ولاد عبد الله البرج، هاي وراها هنايا. المهم هذو اللي هنا اللي خرجوا معنا خاوتنا من هذه كامل هنا، من ولاد سعيدان، ولاد سلامة، من ولاد سيدي هزرش اللي هنا في الفروع خرجوا معنا ثاني، ولاد سيدي الخيبر. هذا هو. ودرنا البحث بآخر ما أصدر هو TDT. هنا العمر تاع كلاساونا فيها، دوكا ندخلوا العمر لهنايا نشوفوا. بسم الله، voilà 900 سنة. أيوا راه 900 سنة، العمر تاعها 900 سنة، 900 سنة. هذا هو المعلومات تاعي. لو كان ندخلو من الشجرة العالمية لهنا، رانا تابعين ZS، هذه البصمة القرشية ZS 47 53. ندخلو من الشجرة العالمية، نضغط عليها باش تبان لنا complètement. إذا هنا دخلت من الشجرة العالمية، هذه هي اللي تابعين احنا لهنايا ZS 47 53، هذه الزمرة قرشية. مثلا نروح لهنا نشوف العمر تاعها شحال، في عمرها 1850 سنة، من 1100 إلى 850 سنة. هذا كامل العالم، يعني شجرة عالمية. هنايا كامل ننتموا لهنا البصمة الوراثية هذه قرشية. كان نشوفو نقولو حنا تاعنا وراهم كلاساونا، هاي وراهم كلاسيو تاعنا. البصمة. تاع الجد الأكبر راها في 1450 سنة، هي يسموها KHU 32. راهم كاينين اثنين المواقع. دوكا نشوف الموقع الثاني، وهذا ثاني مشجرة عالمية أخرى اللي فيها ثاني راه حاطين لهنايا البحث العلمي تاعنا. ها وراه لنا T2T، هذا هو الأخضر بن عيسى، جبناه احنا عن الأخضر بن عيسى بن الأخضر بن محاد بن جاب الله بن عبد الله بن محمد، والمدعو المرهون، هو مدعو مرهون يعيطوا له المرهون، بن محمد بن علي بن داود بن علي الهاشمي. هاي وراها T2T، كندخلوا ليها نشوفوا هنا الدخول للمشجرة العالمية الثانية. ثاني هنا باش يكلاسيوك لازم ثاني تدفع وتعطي المعين تاعك هما يكلاسيوك. هنا كلاساونا في كلاساونا ولينا تحت البصمة الوراثية نشتركوا فيها كامل KHU 32. هاي وراها، ها وراها انايا اخر العلم الحديث تاع الجيني T2T. هاي وراها. الحمد لله وفقنا ربي ودرنا هذا البحث عنده سنتين. هاي وراها كما ثاني بالبدوي، هنا ثاني درت له هنا سيدي عيسى، خرج فرع من عندنا. الصورة مازالت البحث جاري ما اكتملتش، ان شاء الله تكتمل. على كل حال ها وراها الرابط تاع الموقع، كي تكتمل الصورة ان شاء الله بعدك لما ان شاء الله يعطونا الاذن الباحثين الاساتذة الدكاترة ان شاء الله ننشروا الكتاب اللي يتم من هذو الاساتذة، يتم كتابته وصياغته الاساتذة، نشوفوا ان شاء الله ننشروه لكم ان شاء الله تشوفوه ان شاء الله. المهم هذه على العموم البحث العلمي.